واحة الحيوانات من أكبر الأماكن الروضة للحيوانات والطيور حتى الحيوانات الأليفة والغير أليفة زي التعابين والأنفد، البغبغانات والطيور والكلاب والبساس. فيها كل شيء، حتى البيوت حقتهم والألعاب والشاور وأماكن للشراء وللبيع وللتأجير كمان. ممكن اللي مسافر يحط الدكة أو الكات عندهم ممكن، واللي يبغى يشتري. وهذا كلب بوليسي. وعندهم قطط وبسائس وكلاب كل الأنواع من أكلاتهم وألعابهم. وكمان في أسماك وأحواض أسماك وأكلاتهم، وتلاقي كل شيء، حتى في أرانب كمان. الأطفال سبحان الله متنوعة، وكل واحد يحب الكلاب والبساس والأرانب والطيور وحوض سمك. كل شيء تلاقيه، عبارة عن ماركت كبير، مدينة ما شاء الله، كأنها حديقة حيوانات. وروضة حيوانات بألعابها وأكلاتها، وأماكن يناموا عليها، طراحات ومخدات ورفاهية ما شاء الله ما هي موجودة عند البشر سبحان الله.